محمد عماد، ده حد كونتنت كريتور هايل جدا على التيك توك وبرده على الانستجرام. ما تنسوش طبعا يعني تعملوا سبسكرايب، هنسيب اللينك في الديسكربشن. محمد بقى عايزين نسالك، بتيجي اسكندريه باستمرار ولا؟ كتير يمكن في الشهر مثلا مرتين باجي مع مغاربه بيجوا مرتين في الشهر؟ مرتين ثلاثه يعني. اسكندريه جيتها دلوقتي من ساعه ما بدات السنه جيتها بتاع حوالي 10 مرات. حلو. طيب اسكندريه بالنسبه لك ايه في كلمه واحده مثلا يعني؟ هدوء وحاجه مقارنه بالشخص عايش في القاهره. حلو. اهدى واحلى في الشتاء. انا مش متعود اجي في الصيف، انا جيت في الصيف صحاب مغاربه. نحس ان احنا كده مفيش باور او مفيش طاقه خالص وانت تكمل في الشمس يعني. عليه كده حاسس ان انا لكن في لسه الشتاء اول يوم حاسس ان انا فصلت صراحه يعني. لكن في الشتاء تحفه. تحفه، مدينه ملهاش حل. هي بالنسبه لي مش بحر، مدينه للخروج مش هنزل فيها بحر. طب تعرف بقى شويه معلومات بسيطه كده عن القلعه اللي انت بتيجي كتير وكده يعني؟ اي معلومات؟ بص، انا المعلومات ان المنطقه ديت كان فيها قناه اسكندريه. حلو. تمام. قبل القلعه اتهدد طبعا بعوامل التعريه والزلازل والكلام دوت. جميل قوي. السلطان قايتباي امر ان تتبني قلعه تحمي ساحل مصر، وتتبني في نفس المكان اللي فيه الفنار بباقي الطوب اللي كان باقي من الفنار لما اتهدد. ممتازه قوي. وبناها نستكملها. اوكي يا صديقي، فرصه سعيده جدا. حبيبي انا اسف.